قبل أن تدخل البلدة القديمة في مدينة الخليل عليك أن تكون حذرا مما قد تواجهه، وأن تفتح عينيك في كل اتجاه حتى فوق رأسك وتحت قدميك، فللوهلة الأولى قد تظن أنك تسير في مدينة أشباح شوارعها خالية ومحالها التجارية مغلقة إلا ما ندر منها. صوت الحركة كما في الأسواق الأخرى يكاد أن يفقد هناك، ليحل مكانه ضجيج العربات العسكرية الإسرائيلية التي لا تفارق المكان لتسرق منك الأمان وتزرع في نفسك الرهبة. صاروا يتكتلوا يوميا أو بالليل، يهاجموا الناس، يهاجموا الدور، يهاجموا النساء، يهاجموا الأطفال بأشكال مختلفة وبأساليب مختلفة. هلا كان إذا أنت بتشكيل الجيش ما برد، ما بيسمع منك وبضل ساكت وبتفرج على الصراع اللي بينك وبينهم. فكانوا بيننا وبينهم صراعات عديدة جدا، نساء، رجال، أطفال، دائما وأبدا موجود. استفزازات المستوطنين تنوعت وتعددت، ففيما كانت الألفاظ النابية والشتائم تتردد على ألسنة عدد منهم، فإن آخرين حاولوا اعتراض مسيرنا ومنعنا من التصوير بالقوة، لكن البحث عن الحقيقة كان أقوى من أن يردنا على أعقابنا، فهناك من يعيش هذه المعاناة وأكثر كل يوم. لو مرض عندنا واحد وبدنا الامبلانس بقعد ساعتين ليدخل، بده تنسيق وبده عرفتي، يعني بموت المريض عندنا والامبلانس ما دخل. احنا اذا بدنا نروح نشتري كيلو بندوره بدنا نمشي لها 2 كيلو متر لما نجيب كيلو البندوره. قنينه الغاز بنحملها 3 كيلو متر لما نجيبها. ان شافنا الجيش بيجي بيمشي وقف ويفتح قنينه الغاز يشوف صحيح انه قنينه غاز ولا مش غاز. يعني على الكونتينر تفتيش، بهدله، تدقيق. وأمام تلك الاعتداءات لم يجد المواطنون بديلا من أن يحولوا منازلهم إلى سجون، عندما أحاطوا تلك المنازل بالأسلاك الشائكة أملا في أن تحميهم من حجارة وقذورات المستوطنين الذين يتعمدون إرهاب الأهالي هناك ويتوعدونهم بقادم مظلم. يوم ما سكننا في البيت هذا من عير من المستوطنين من لطخ حجار، حرق البيت، غلط على الدار، غلط على البنات، على الدار، على البنات يعني النسوان في قلب البيت. قد ما شكينا وسوينا لهم يعني فيش على الفاضي، يعني اللي يصير إشي يعني متقدم يعني نحمي من المستوطنين. يعني صار بعض مرات يكتبوا لنا أرمات على الشبابيك إنه البطلة على السطوح بدنا نقتل، يعني خطر حتى الموت. إذن قصة هذا الحي ربما تمثل مشهدا مصغرا من مشاهد الاعتداءات المتواصلة على المواطنين في هذه البلدة التي تعيش ظلاما وقهرا دائمين. جديد وضع المواطنين في هذه البلدة هو قديمهم، هجمة استيطانية لم تغادر المكان، وعدوان ماثل في مسعى لتغيير الواقع الجغرافي والديموغرافي. سارة العذراء، تلفزيون فلسطين، من البلدة القديمة الخليل.